سبحان ذي الجبروت، سبحان ذي الملكوت، سبحان الحي الذي لا يموت. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، لا إله إلا أنت الملك الحق المبين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم ارزقنا محبة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا في هذه الحياة الدنيا الحياة على سنته والوفاة على ملته. اللهم اجمعنا به في جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا، ووفقنا للبر بهم أحياء كانوا أو أمواتا. اللهم من كان منهم حيا فمتعه بالصحة والعافية على طاعتك. اللهم ومن كان منهم ميتا فنسألك أن تغفر ذنبه. اللهم اغفر ذنبه واجمعنا بهم في جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. نعوذ بك اللهم من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور، ونعوذ بك من الفقر بعد الغنى، ونعوذ بك أن نرد إلى أرذل العمر أو أن يتخبطنا الشيطان عند الموت يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا حي يا قيوم وفقنا لما تحب وترضى، وألبسنا لباسي العافية والتقوى. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وسهل أمورنا واقض ديوننا واشف مرضانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لكل عمل صالح يرضيك، وأعذنا اللهم من مضلات الفتن، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وتجاوز بفضلك عن تقصيرنا. اللهم تجاوز بفضلك عن تقصيرنا، وأعنا اللهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك
يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح والولد البار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشرح صدورنا وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين واجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم يا حي يا قيوم الطف بإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم الطف بإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم أنزل عليهم نصرا من عندك وأيدهم بجند من جندك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لهداك واجعل أعماله في رضاك. اللهم وفقه وولي عهده لكل عمل صالح يرضيك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أمن حدودنا وانصر جنودنا واكفنا شر أعدائنا يا قوي يا عزيز إلهنا وسيدنا ومولانا. أيدينا إليك ممدودة وحاجتنا إليك شديدة وحاجتنا إليك شديدة. ها نحن عبادك في بيتك الحرام نسألك وأنت على كل شيء قدير ألا تردنا خائبين ألا تردنا خائبين يا أرحم الراحمين. إلهنا ما سألناك من خير فأعطنا وما لم نسألك فابتدئنا وما قصر عنه علمنا وعملنا من الخير فبلغنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.